les voisins, تعين les blancs, les bouches, c'est honteux pour eux, mais je suis très fier de faire le fort. كل ماكلها اللحم وما نعطيهاش لواحد بالصيف. ما يلزمنيش نخدم على خاطر اني سمراء، ما يلزمنيش نظهر في التلفزه على خاطر اني سمراء. نحبوا نعرفوا احنا عباد نخدموا معاهم ولا شنو احنا.